السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم احلى متابعين في الدنيا. النهارده بقى عندي كابوريا هنعملها بطريقة سهلة. طبعا الشتاء بيحب الاسماك والكابوريا والجمبري والاكلات دي. هنسمي الله ونعمل الكابوريا بابسط طريقة واسهل طريقة، حتى البناتنا لسه صغيرة يعرفوا يعملوها. احنا غسلناها كويس جدا وعصرت عليها ليمونتين وغسلتها، وبشيل اللي هو الجزء اللي تحت دوت. الجزء ده بشيله وبغسلها مرة تانية. انا كنت غسلها معاكم قبل كده، مرة تانية هنبقى نغسلها ان شاء الله. كنت غسلها في القناة التانية والوقتي غسلتها كلها وصفيتها من المية. عندي هنا يبقى عندي هنا معلقة توم كبيرة، فلفل اخضر حامي، شوية كمون، شوية كزبرة، فلفل اسمر وملح. وهنا عندي طماطمية واحدة كده متقطعة قطع صغيرة، معايا بصلاية خرطتها كده بالسكينة، ما عملتهاش في الكبة، واحدة بصل اخضر، ومعايا الليمون وعصرة ليمون هنا. يلا بقى بينا على البوتاجاز نشوف هنعمل ايه. الطريقة سهلة جدا، يلا بينا. دلوقتي بقى هنسمي الله. بسم الله. هولع كده البوتاجاز، حاطه حله كده نضيفه على البوتاجاز. بسم الله. هعمل ايه بقى؟ هحط الكابوريا كده. انا الحله اسيبها بس تسخن، مش تسخن كده، نحط على طول كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الكابوريا دي اللي هي النت دي، مش الدكوره. الدكوره بتلاقي هنا كده ده ازرق كله، اللي هي الحته دي بتبقى زرقاء، انما دي ما شاء الله حمراء. وطبعا الدكوره بتبقاش فيها لحم خالص، انما دي بتبقى ما شاء الله ملحمه. انا حطيت الكابوريا على طول بقوم نازله بالخضار بتاعي وشرايح الليمون، اقوم نازله كده على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. ده البصل اللي انا قطعته، والبصل الاخضر والطماطمايه وشرايح الليمون. هنزل بكل ده كده. الكابوريا عشان من الحاجات اللي مش بتاخد وقت، فاحنا بنحط الحاجه كده دايركت كده على طول، وبنيجي نقلبها كده. بصوا لونها بيلون في ثواني. هنا بقى هنزل بايه؟ بالفلفل الاخضر والثوم والكمون وشويه الكزبره والملح. ريحتها بتطلع بجد رائعه. وعشان كله يختلط ببعضه كده، واقوم جايبه بقى عصره الليمون بس كده. وادي الكابوريا بتاعتنا ما خدتش وقت. هغطيها بقى بالراحه كده، هغطيها كده عشان البخار يطلع. هي مش بتاخد على النار اكتر من 10 دقايق. دلوقتي بصوا يا حبايب قلبي، خلاص عدى حوالي 5 دقايق. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا شايفين لونها ما شاء الله بقى عمل ازاي؟ شايفين؟ بصوا. ورجعنا لكم بقى حبايب قلبي بعد ما خلاص الكابوريا بقت معانا عامله ازاي. وبجد الشوربه بتاعتها، انا حطيت شويه الشوربه بتاعتها بجد رائعه. انا ما صفيتهاش، سبتها بالتوابل والبصل والحاجات اللي فيها. بجد الليمون وطعمها بجد اكتر من رائع، بجد ملهاش حل. شويه الشوربه دي ما تترميش، تشترك بجد تحفه. ادي الكابوريا بقت جاهزه معانا. اقوم حاطه عليها طرنشات ليمون كده. عندك شويه بقدونس، يعني ظبطي طبقك زي ما انت عايزه. ايه رايكم بقى في الطريقه دي؟ الطريقه دي سهله جدا وما خدتش مننا 10 دقايق، وطريقه جميله. يا رب النهارده الفيديو يكون عجبكم، يا رب دايما اكون عند حسن ظنكم. ما تنسوش بقى اللي مشتركش في القناه يشترك بسرعه. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب. بحبكم في الله. مع السلامه، باي باي.